بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. واش راكم البنات؟ ان شاء الله كامل تعودوا لاباس. الوصفة تاع اليوم خفيفة ظريفة، جاكم بيض بزيت الزيتون، وصفة طبيعية للسعال. هنا درت في المقلة، درت 4 مغارف زيت زيتون، درت 4 ولا 3 فصوص ثوم، رشة قنطس او زنجبيل اللي عندكم، ورشة فلفل كحل، ورشة ملح. لهنايا فرغت البيضة تاعي. هنا درت انايا المقدار هكا نسحقو، درت 5 بيضات وانا نحركهم كما راكم تشوفوا غير بالعقل. ولهنا نقصت شويه النار باش ما يطيبوليش، روح معاه غير بالعقل. نبقى نحرك حتى تعقد داك البيض، وما لازم هنا ما نطيبوهش 100% هكا بينفعكم. وهذه وصفه مجربه يعني للسعال، ضربه 3 ايام 4 ايام خلاص الواحد يرتاح. ويجي بنين هذا البيض، يجي روعه، ولازم يتكل على الريق كما راكم تشوفوا. هنا نحرك فيها وبدا يعقد داك البيض. كما قلت لكم ما طيبوهش 100%، وان شاء الله تجربوها الوصفه وتعجبكم. المهم هذيك الثوم تخلوهاش تطيب حتى يعود لونها بني، تبقى شويه يعني ما تعودش طايبه 100% باش تلوحوا البيضه نتاعكم. المهم تخلوها طيب شويه. ولا هنايا طاب خلاص كما راكم تشوفوا، وان شاء الله تجربوها تعجبكم. وسلام البنات.